إذا مشاهدي قناة اليوم 24، هكذا خرجت جماهير مدينة طنجة للاحتفال بفوز المنتخب المغربي على نظيره البلجيكي. إذا فرحة عارمة بساحة الأمم بقلب مدينة طنجة. إذا فرحة تعم. والمغرب كيدوخ وداخ داخ دوخ والمغرب كيدوخ. يعني ما كناش كنتوقعوا باللي الماتش غيكون هكذا. انا في الصراحة كنت كنقول 1-1، يعني l'empaté التعادل، ولكن الصراحة اش غادي نقول لك، فرحونا بزاف، وماشي حنا اللي فرحنا، فرحوا كاع العرب كاملين، فرحوا خصنا الجزائريين، فرحوا سوانسه، فرحوا سواعده، فرحوا الليبيين، فرحوا المصريين، وفرحنا كاملين الصراحة. وكما فرحونا ان شاء الله يا ربي، كما فرحونا غيفرحهم الله سبحانه وتعالى، ومازال كاين l'espoir القدام، وغنفرحوا ان شاء الله بزاف، وباقي الامل اخوتي المغاربة. مزيان الحمد لله، فرحانين بهذا الفوز ديالو، وكنشكروا المدرب الركراكي تبارك الله عليه، عمل اضافات مزيانين، خرج الدراري في الوقت ديالهم ودخل الدراري باش عملوا واحد الاضافة مزيانه تبارك الله عليهم، وكنشجعوهم وكنبغيو المغرب، وكنشكروا المغرب كامل والعالم كامل، وكنبغيو المغرب من قلبنا، وشكرا بزاف وشكرا بزاف، و viva l'académie، اكاديمية الابطال لكرة القدم، شكرا بزاف. حنا فرحانين بالفوز المنتخب ديالنا الحمد لله، حنا فرحانين، ما كناش متوقعين هذه النتيجة 2-0. كنشكروا الركراكي والفريق كامل، والحمد لله بهذه النتيجة هذه اللي كانت غير متوقعه 2-0، راه مزيانه بزاف، وان شاء الله كنتمناو التاهل la phase اللي ماشية ان شاء الله يا ربي، وان شاء الله علاش لا نديو كاع نديو كاس العالم ان شاء الله يا ربي. اليوم فرحانين بزاف بالتاهل التاريخي، واخا باقي ما كاينش التاهل، ولكن مهم هذا الغلب هذا اللي يعاوننا partout اللي مازال نحتاجوا نقطة واحدة. وحنا هنايا الجماهير طنجه كاملين تجمعنا كنعبروا على الفرحة ديالنا تجاه المنتخب الوطني اللي كنبغيو نقولوا له برافو الدراري ديالنا، برافو تقاتلوا، لا برافو الدراري ديالنا تقاتلوا، برافو l'entraîneur وليد الركراكي، كنا تايقين فيك الحمد لله. ديك ال changement اللي وقعوا ما الحمد لله عطاو الثمار ديالهم، خصوصا ابو خلال اللي ماركا الجون الثاني. شوف المغرب غلبنا ب2-0، واخا زولونا الثالث هانيه ماشي مشكل، هانيه. حنا فرحانين بزاف بالمنتخب ديالنا، وحنا اصلا كنا عارفين انهم غادي يغلبوا، والحمد لله ما خيبوناش وما انتصرناش فقط بكل واحد ولكن بزوج، والحمد لله ان شاء الله بالتوفيق بالتوفيق الاستمرارية ديالهم في النجاح، وان شاء الله ما نكونوا مع ال partie اللي ماجي ان شاء الله، وما يكون غير الخير. شكرا كاع اللعابه اللي اليوم فرحونا بزاف، وشكرا اي واحد اللي ما فرحنا، والحمد لله، وان شاء الله العقبة ان شاء الله الماتش اللي ما يجي مع كندا ان شاء الله يا رب. حنا كجماهير طنجة كنتمناو التوفيق لكل الطاقم التقني واللعابه ديال المنتخب الوطني المغربي، وبرافو الدراري، وبرافو وليد الركراكي، وبرافو الجمهور ديال طنجة. اول حاجة هنيئا المنتخب الفريق الوطني المغربي، وعاش الملك. وكنهديو هذا الربح هذا لجلاله الملك اول حاجة، ولا عزاء للحاقدين. حشود جماهيري مدينة طنجه ساحة الامم، عندنا فريق في مستوى، فريق اللي قوي صراحة، وداخ داخ دوخ والمغرب كيدوخ، وداخ داخ دوخ والمغرب كيدوخ. صراحة فريق مستوى، عندنا لاعبين في الدوريات الاوروبية قادرة تنافس على ان شاء الله على ادوار طلائعيه، لما لا ربع النهاية ولما لا نصف النهاية ولما لا المنتخب finale، وان شاء الله بالفوز على بلجيكا 2-0.